إن الله سيبطل سحر تغاب، سحر تغاب، سحر تغاب، سحر تغاب، سحر تغاب. هاني زواج، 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 هاني زواج. سحر تغاب، سحر تغاب، سحر تغاب. يفتح بقدرة الله، يفتح بقوة الله، يفتح بإرادة الله، باسمه الأعظم، باسمه الأعظم، باسمه الأعظم، باسمه الأعظم، باسمه الأعظم. خليها تصلي ياك، كتحبس ليها الصلاة. ها ها هي كتصلي وانت اش كدير ليها؟ كتنسيها باش ما تصليش. واش كيوقع لك انت باش كتصلي؟ كتحرق. مزيانه مزيانه، كتشوى. ها مزيان. ها كتعطي الصدقه، كتصدق. ها كدير كل من حاجة زوينة كديرها. كدير هي كاع الحوايج زوينين، كتصدق ودير الخير. انا كندير لها المصائب وما قضيت والو. وانت حيت شيطان، وانت فين غدير شي حاجة زينة؟ oui. وانت على وجه جهنم كيدير شي حاجة زينة؟ ها oui. وانت راك يافك فيها الدنيا الخراب والدمار. مسخوط، انا مسخوط. والالام، مسخوط. مسخوط. وانا راه عرفتك انا مالك مرضي انت من جيتي مرض. وما قضيت والو 20 سنة. اييه. 20 سنة وانا كندير ما في جهدي، ما قضيت حتى 20 سنة وانت كتحارب فيها سيده 20 سنة. 20 سنة. 20 سنة الخوت. 2004. وهاد السيد كيحارب فيها السيدة 20 سنة. شوفوا هاد ابليس، هاد عدو الله، 20 سنة ديال الحرب، 20 سنة. بغيت نصفيها ليها. بغيتي تقتلها. قتلتها. وحين الله هو اللي كيقتل وكيحيي. إيه، الله سبحانه. انت شكونك انت يا ابليس؟ واخا مني بغيتي تقتلها انت ما غتموتش. وحتى انا بغيت. يا غتموت انت. انا غنموت. واخا غتقتلها هي قتلتيها غتمشي للجنة، لان ماتت متعدي، انت تعديتي عليها وانت في غتمشي. بس انا غادي نمشي. ها؟ مشيت أنا. جهنم، قول غنمشي لجهنم، ما غادي. عارفين غنمشي. عارف غتمشي لجهنم. عارفة اني بغيت نقتلها. عارفه هي تقتلها وسير جهنم لا بغيت تمشي. ماشي مشكل. ها؟ ماشي مشكل. وغتقدر على جهنم؟ أوا صافي. وماك ما قدرتي على الرقية ديالي انا، الرقية ما قدرتي عليها، وليتي كتغوت وقلتي لي انا مالي. قتلتي. ها؟ وانا مشيت شحال واحد ما لقانيش. عرفتي حتى واحد ما لقاني. شحال من راقي ضحكتي عليه؟ إيه، كنضحك عليهم. وشكون اللي جاب لك الذبوح؟ مصباحي. ها؟ اسوأ نهار عندك. كندير لهم كيقولوا لك هما ها؟ الطيار. زعما كيقول دير ليهم يعني دوز عليهم دكاكه بالعربية. دوزت عليهم. دوزتي عليهم. والله إلا دوزت. اش كيقولوا الراجل؟ لا؟ ومسكين اش كيقول، عطا اللي قدامه واللي وراه. قال لي، كيقولوا لي عندنا الجن طيار، وقول لي طيروا انتوما وتبقى هي. وبجاه الله والقدرة ديالنا والله لا خليك، والله ما كتضيعها في وقتك وكتعذبها في راسك. oui. وانا كنصحك، ايه قلب فين تمشي، ايه قلب فين تمشي، راه هذه هي اكبر محكمة، راه حصله خايبة حصلتك. oui. وحصلت. ها دابا الجن كيعاود هو بنفسه، قال لي بانك ملي كتمشي عند الرقات شنو كيديروا معاك؟ شنو كيديروا معاك هاد الرقات باش كيقول لك زعما راه كيخرجوا الجن؟ كيضربوني. كيضربوك. باش كيضربوك؟ كيضربوها هي ماشي انا. كيضربوها هي. باش كيضربوها؟ شي يدير الشاشة يحط رجلو، شي يحط العصا، شي يحط شي يدير العصا، شي يحط رجلو. ايه واحد شدها من عينيها، عرفتي؟ كان غيعميها. كان غيطرطق ليها عينيها، دار صباعو ياك، دار صباعو في عينيها. هذا تزلق لي في العين وهي كتقول لها عملتي، وهي كتقول لها لا هذاك الجين. صافي خصو دابا عرفتي علاش؟ دابا واحد اللي خدام بابليس كيقول لي داك ابليس ورك لي على عينيه، هو باغي داك الشيطان ديالو باغي باش ينتقم منك انت، هو كيتصاب راسو كيخرج الجن. وانا كنتخبى كندير. قلتي لي انت، قلتي لي داروا لي العصا وكيدوروا في الكرش ديالك، ياك ياك هادشي كاين. وديالها. ها راه عرفت دابا انت الشيطان انت كنهضر معاه كتقول لي داكشي اللي كيديروا للمراة، دار ليها العصا كيدور في الكرش ديالها، ياك قلتي لي ودار ليها قدمو كيورك عليها الكرش ديالها. الراجل غيشد العصا وبدا يدور يدور يدور. بحال كيطحن في شي رحى ديك ديال مالين بكري. خاصو شوية ديال الشعير. وانت كتضحك عليهم ياك؟ انت دابا شيطان وداير مضحكة ياك؟ قلتي لي كيفاش قلتي لي فاش عضها؟ كيعضها. عضها في صباعها، في الكروش ديال الصباع كيتقطعوا. كيعضها في صباعها. وانا كنقول لها زكا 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 قصحتيني، واو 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 صافي عافاك عافاك عافاك. هو كيزيد يعض. هو يزيد يضغط حتى كنقول له صافي غنخرج. قلتي لي وكيوركوا ليها على عينها بصباعهم تمشاو يعميوها. ايوا مشاو. كيشدوها وكيوركوا عليها على الراس ديالها. هذاك اللي زيد. فيها كاين غير فين هنا؟ انا ما نقول سميتو. ها؟ وهذاك الرسول يمشي للحبس، علاش ما تقول سميتو؟ ولا انتم الشياطين عزيزين عليكم تستروا المجرمين بحالكم. ها؟ علاش ما تقولوا تفضحوا ويخليه يمشي يخليه يديو؟ سدوا عليه. ها؟ يلا يا زاد بغيت حين كيدير الشر ده كتدافع عليه ياك؟ ها؟ حيت انت مجرم وهو مجرم كتدافع عليه ياك؟ بالنسبة للراجل ديال اخويا هاد قلتي لي هادشي كاين اللي كيقول هاد الشيطان هذا هادشي اللي حضرت ليه هو هذا. راه كان شدا واحد عندي في الدار انا، قال لك دار لي الرقية وقال لك جيب لي العصا، تيسحب لي انا غيدير غير شي شدا للقدام هنا لتحت القدام بالعصا بحال تيضرب شي بهيمة بحال تيضرب. ولكن انت صاحبي كتشوف فيه دابا انت هذه مراتك ما عارفينش وكتشوف في هذا المنكر تيقول لك راه هو هذا راه غنعصيه. دابا انت ما عارفش، دابا كتشوف داكشي كتقول كيخرجوا الجن بصح. ما تيقول لك راه خصو يعصر وخصو يدير. دابا انت خص هذيك المراة تشافها ما على النية ديالك. راه انا دابا تقريبا 8 شهور غير في الرقية، 8 شهور راه مشيت حتى للعطاويه بلا ما نقول سميتو. نعم مشيت للعطاويه خليني المناطق ديال الدار البيضاء طبت وبعت حوايجي بعتهم. ما قال هذا الجن قال لك مسكين خلاوه حوايجو. والله الا بعت حوايجي وليداتي خليتهم عريانين، انا عريان باش شاف. ولكن فاش ولا هاد الناس عذبوك وداو لك رزقك وكرسوك وانت هانيه، المصباحي غيخدم معاك وغتبقى تفكروا وغتبقى تدعي معايا، غادي تبقى تدعي معايا وغتقول لي انت خوك ماشي راجل انت خوك. ملي جيتي عندي لقيتي شنو؟ شتي شي حاجة خايبة فيا انا من نهار دخلتي عندي؟ ها؟ كتشوف بنادم كيتقيا. هي براسها تتقيا قدامي. هي شحال تقيات هنا؟ وراه اليوم 3 ايام تتقيا. يعني جيتي عندك كتقيا مراتك ما قربتها ما حطيت عليها يدي. تشرب الماء، تشرب غير الماء عادي، الماء عادي، تشرب الماء عادي. شوف الله يرضي ما كيما والو. اللي شد ال contact، واحد شد ال contact ديال الطوموبيل ومازال فايقه، قال لي انا غنبدا نوريك، تيقول لي لا ما نديهاش، واش ما نديش واحد تيورك عليك. ولكن وهي مسكينه راه كتحس دابا كتقول لها ويقول لها لا ها الجن هذاك خليها الجن هذاك. انا ملي تنجيبها راه تتمغط ليا 4 ايام 3 ايام ما تتنوضش. يلا ديتي انت بغيتي تعالجها كديها تمرضها. واه حتى في الاخر بدا تيقول خوتي سمعوا هادشي علاش كان يعني حنا علاش درنا دابا هاد صورنا هاد الفيديو الاخوان ديالنا، صورنا هاد الفيديو باش ما تبقاوش تطيحوا في الفخ كما طاح فيه هاد السيد والمراة ديالو. وهادشي راه عيب وعار، وهادشي راه بالنسبة انا راه ما خصنيش، انا راقي ما خصنيش نقول هادشي على الرقية، ولكن انا كنحذركم اخوتي الله يرحم لكم الوالدين، بعدوا من هاد التفاهات، بعدوا من هاد الخزعبلات. على الاقل لا مشيتي عند شي راقي ومني كتدخل وكيبان لك دار لك العصا او لا دار لك الساروت او لا دار لك contact او لا قال لك غمض عينك، ديك غمض عينك ما كاينهاش، ما يحطش عليك يدو. انا كنوصيكم ما مشيتو عند شي راقي ما يحطش عليك يدو، يدو ما يحطهاش عليك، يحط عليك يدو خرج بحالك. عارفوا راه ما راقي ما والو، راه كيكذبوا على عباد الله. وكاين الناس اللي مساكن، كاينين الناس اللي نيه، وكاين هما هذوك الناس خدامين بالشياطين ما كيخافوش الله. انا كنحذركم اللي كيحط يدو على شي واحد او لا كيدير شي حركة ماشي طبيعية ما ديش وليداتك عنده. احنا دابا كنرقوا في اي دولة في العالم، واش حنا كنمشيو دابا انا هنا في المغرب واحد كنرقي في امريكا كنمشي نحط على يدي كنغزو ب contact كندير رئاسة، وراه كاين اللي كتقول الو كتبدا تغير، كاين اللي كتقول الو كيطلع الجن كيبدا يطلب فيك العار لما خليني شويتي عندي فين غنمشي فين غتصيفطني. وراه هنا خوتي هنا كنعطيكم علامات استفهام. والله يجيب الشفاء لكل مسلم اخوتي، واللي بغى يترقى راه مرحبا به داخل المغرب وخارج المغرب، راه ما شات لا تجي عندي ولا نجي عندك، ولا راه تلقى في اي مدينة وفي اي دولة، تلقى في الواتساب انت والوليدات ديالك. منهم اللي فيق الفيديو، انا منهم. راكم كتسمعوا هذا السيد هو كياكد عليا انه هو خصني نشر هذا الفيديو، لانه هو دابا هو راجل وكيبكي قدامي كيبكي. هذا الشيء اللي دار هو السيد مسكين هنيه. وكم كاين بعض الناس كيلقاو دوك الناس اللي كيبداو يضحكوا عليهم، وهذا الشيء راه ما يقبلوا خوتي لا ربي ولا عبده. وحاولوا في العود غتبقى تنشر دوك الفيديوهات التافهين، حاول تنشر بحال هاد الفيديوهات، راك انت مسلم. يعني الانسان ما لقاش باش يدير الخير، راها باش دير الخير بهاد الفيديوهات هذا، لان كتنقد شحال من واحد كان باغي ينتحر، كتنقد شحال من مرأة كانت باغا تطلق، كتنقد شحال من واحد مسكين كيكون بلا زواج، شحال من واحد بلا خدمة. راه عديد. لا جيت نقول لك ولا بغيتي تعرف هادشي كامل، دخل فيديوهات اخرين وراه غتستافد بزاف المسائل، داكشي اللي غتضيع وقتك والقهاوي. اللهم ادخل عندنا واستافد، سمع منا ومرحبا بك. حنا ما قلناش لك تلقى عندنا، وانما قلنا لك غير تعلم منا واستافد منا. لا مشيتي عند شي واحد ما خصهمش يديروها بك.